هل تعلم؟ في أعماق المحيط الهادئ سجل العلماء واحداً من أغرب الأصوات على الإطلاق، صوت ضخم وغامض أطلقوا عليه اسم البلوب. الصوت كان قوياً لدرجة سمعته أجهزة الرصد على بعد آلاف الكيلومترات. والأغرب، رغم كل التكنولوجيا المتطورة، ما زال العلماء غير متأكدين من مصدره الحقيقي. هل هو حيوان عملاق، حركة أرضية، أم شيء لم نكتشفه بعد؟ المحيط أعمق بكثير مما نتخيل.